اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك من كل خير خزينه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزينه بيدك. يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير.